بسم الله الرحمن الرحيم. يا كافي يا شافي ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا سند يا صمد ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا ظهير يا كبير ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا وافي يا معافي ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا شامخ يا باذخ ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا طاهر يا مطهر ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا ناصر يا منتصر ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيف يا خبير ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا طهور يا شكور ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا باعث يا وارث ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا أواب يا وهاب ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا طالب يا غالب ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا مهلك يا منتقم ولا حول ولا قوة إلا بالله. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ما عملنا في هذه السنة مما نهيتنا عنه فلم نتب منه ولم ترضه ولم تنسه، وحلمت علينا بعد قدرتك على عقوبتنا، ودعوتنا إلى التوبة منه بعد جراتنا على معصيتك، فإننا نستغفرك فاغفر لنا وما عملنا فيها مما ترضى، ووعدتنا عليه الثواب، فنسألك اللهم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام أن تتقبله منا ولا تقطع رجاءنا منك يا كريم، وارزقنا أجر الصابرين مما أصابنا من هموم
وبلايا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت الأبدي القديم الأول، وعلى فضلك العظيم وجودك المعول، وهذا عام جديد قد أقبل علينا، نسألك العصمة فيه من الشيطان الرجيم وأوليائه وجنوده، والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء، والاشتغال بما يقربنا إليك زلفى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله هلال رشد وخير. اللهم إنا نسألك العافية والشفاء من كل داء ووباء، واجعل لنا من السالمين والمعافين منها، وأعد علينا لذة التحنث والاعتكاف في بيت من بيوتك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.